اخوان، عندنا ال X 1000. السلام عليكم. بعدا سمحوا لينا، عندنا ال X 1000 هادي مولا دار بها كسيده وترسلات ليه هاد levier ديال ال frein. المهم هي جديدة ديال الصانيه d'origine، اللهم بارك. حيدوا هادي ترسات وغادي نركبوا ليه هادي ان شاء الله، وغادي نركبوا ليه هاد ال garde-boue تا هو. هاد ال garde-boue تا هو تهرس من اللور، ضربوه من اللور، تا هو تهرس. غادي نركبوا ليه ان شاء الله، غادي نحلو هادشي كامل، غادي نركبوا ليه ان شاء الله وغتشوفوا الموتور كيولي ان شاء الله. تابعونا. شارك four جديد. جاوبوني ما والو، صيفط لهم. four جديد. ما جاوبونيش. ديالو ال fourche القديم مضروب. اخوان، كتشوفوا معايا ها ال garde-boue كنحلو فيه هنا الموتور، حيت كما قلت لكم تضرب هنا من اللور، حتى كتريب على هادشي كامل كتريبو. garde-boue، فين هو ال garde-boue؟ ها هو garde-boue جديد، اللهم بارك. مول الموتور اللي جابو ليا وانا حليت، غنبدا نفرتك. كتحيد الرويضه، كتحيد هادشي كامل، كتفرتك عليه، تحيد هذا، وان شاء الله غادي نضيو لهادشي ان شاء الله. ها هو اخوان، حيدناه بواحد المشقه، اللهم بارك. ها هو كاع فرقع، هرس، شقق الموتور. كي كيبان لكم عريان. غادي نركبوا ان شاء الله الجديد هذا، اللهم بارك. وغتشوفوا معنا الموتور كي ولا. fourche ركبنا ال garde-boue، الرويضه، ونجمعو. اخوان، كتشوف معايا ال X جمعت راسها، اللهم بارك، بعد واحد العناء مع هاد ال garde-boue. هذا ال garde-boue اللي جاب ليا ما طاحش بحال الاخر، ولكن طيحت والديه مزيان، اللهم بارك. موديفيت ليه شي لعيبات وقاديتو. Fourche قدام راه قاديناه، موتور جمع. ها قدام fourche هو تجمع، من الفوق هو مقاد، اللهم بارك. مضرا معلم، كيبان لك موتور ديالك؟ ما غنشدكش. لا ناضي، تبارك الله. تبان ولا ما تبانش؟ لا لا بلاش، ولكن راه باينة تبارك. اشنو بان لك؟ اللهم بارك. ها واحنا شوف، بقينا معك سيدي الساعات المتاخرة ديال الليل. ياه. عرفنا علاش بقينا. الله يحفظك. اللهم بارك. المهم الموتور طلع مزيان. لا تبارك الله. ثم شوف كي كان وهو كي ولا، اللهم بارك. سير الله يسخر. الله. هذاك ال garde-boue ديال اللور شحال خديتيه؟ 190 ولا ما عرفتش، 200. ياه. المهم هذا اللي حيدناه d'origine، واخا مطبوعة فيه هذاك الصانيه، ولكن ماشي بحال هذا. هاد التقابي هادو لقيتهم مفاوتين، هاد التقابي هادو لقيتهم مفاوتين، تا عاود تقبت لي هنا، وهادو تا هما لقيتهم مفاوتين، عاود زدت فيهم شوية، وهادي تا هي كذلك لقيتها مفاوته. المهم هانتوما كتشوفوا، هو اللهم بارك كلشي شد بلاصتو. يلا اخوان، تهلاو.